نحن كثير مشتاقين لك. اي بابا. مرحبا ميمي، كيفك؟ كل عام وانت بخير. سدرة العبد. حاضر. ماسة رباح. حاضر. عيسى دملخي. مو ماتت امه؟ الله يرحمها امك. لا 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 لي لا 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 لي. احنا السوريين صار عندنا الموت عادي. وين كنتوا غايبين على المدرسة؟ وين عم تروحوا كل يوم؟ مندل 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 بوش بوش عيسى. ليش حبيبتي يعني حارم عيني؟ مشان أطالع المصاري وأعيش. يا رب أمي بتشوفني وبتاخذني. شكرا مقدما. خالي دعاء، أحمد ضاع، اليوم جت لعنا الشرطة. ايش كنتي عم تعملي؟ وين كنتي؟ كنت مع الخالة. ايش أعمل؟ أشق حالي نصين يعني؟ يا رب ترجع أحمد، ما كان قصدي إنه يروح. يا رب. Ya yardım edin, kimse yok mu? Usame! لك عيفني بحالي. ولك ليش ما جبت مصاري من امبارح؟ قلت لك ما تجي على البيت الا تجيب 50 ليرة. الله يخليك يا مشان الله. روح. أنا حية بابا حبيبي. شو كان الشعار اليوم؟ نحن مستقبل سوريا.